العلم والله ميراث النبوة لا ميراث يشبهه طوبى لمقتسم لأنه إرث حق دائم. إذن عقيدة السلف في الأسماء والصفات تقوم على 3 أركان لا بد منها. الركن الأول إثبات الصفة ذاتها. الركن الثاني إثبات معنى الصفة الظاهر على ما يليق بجلال الله، فهم يثبتون معنى الصفة الظاهر الذي يفهمه العربي إذا سمع اللفظ على ما يليق بجلال الله سبحانه وتعالى. والركن الثالث تنزيه الله عن المماثلة والسلامة من التحريف والتعطيل والتكييف. تنزيه الله عن المماثلة، فلا يرد في عقولهم تمثيل أو تشبيه صفة الله بصفة مخلوق، ويسلمون من التعطيل والتحريف والتكييف. وبهذا تعرف أيها المبارك أن عقيدة السلف الصالح في الأسماء والصفات هي سواء السبيل، فهم يفارقون أهل التعطيل وأهل التمثيل وأهل التفويض.